قائمة أثرياء 2026. عايز تعرف محفظتك في 2026 هتبقى منفوخة ولا مخروقة؟ النهاردة مش بنتكلم عن توقعات عادية، النهاردة النجمة بتحكي عن الفلوس. سنة 2026 هي سنة تغيير العتبة المالية. كوكب المشتري، كوكب الحظ، هيوزع هدايا من ذهب، بس مش للكل. في أبراج هتحول التراب لذهب، وأبراج تانية لازم تمسك إيدها عشان ما تفلش. جهز نوتة وقلم وركز معايا عشان هقولك ترتيب برجك في قائمة الأثرياء. هل أنت من ملوك الحظ ولا لازم تعرق شوية؟ الفئة الأولى ملوك الحظ والذهب: الثور، الأسد، الميزان. أول فئة معانا هي فئة الجاك بوت، دول اللي المشتري وأورانوس بعتن لهم شيكات على بياض. برج الثور: يا ثور، النصف الثاني من 2026 بالنسبة لك هو منجم ذهب. مشاريعك الشخصية اللي بدأت فيها هتجيب أرباح خيالية، أنت الملك في 2026. برج الأسد: لو أنت أسد، استعد لربيع وصيف ملهوش زي، ترقيات، مناصب قيادية، ومشاريع بتدر دخل عالي جدا. أي حاجة هتلمسها هتتحول لذهب، بس خليك شجاع في قراراتك. برج الميزان: شهر نوفمبر عندك هو ذروة الثراء، ابتكاراتك ومواهبك هي اللي هتجيب لك الفلوس. الميزان في 2026 هيخرج من الديون لخانة الملايين. الفئة الثانية أصحاب المكاسب المستحقة: الجدي، العذراء، السرطان. الفئة الثانية فئة العرق والنتيجة، دول مش هيجيلهم الفلوس وهم نايمين، بس لو اشتغلوا هيحصدوا كنز. برج الجدي: سنة 2026 هي سنة الحصاد. تعب السنين اللي فاتت هتشوفه قدام عينك في صورة استثمارات طويلة الأمد ومنصب قيادي دخله ممتاز. برج العذراء: عندك نقلة مهنية في بداية السنة، هترفع دخلك بشكل ملحوظ. مشروع قديم كنت ناسيه هيتحول فجأة لمصدر دخل أساسي. برج السرطان: أنت سيد التوقيت في 2026، لو عرفت تقتنص الفرصة في وقتها هتعمل طفرة مالية وتعيش في رفاهية ما كنتش تحلم بيها. الفئة الثالثة فئة الحذر والتركيز: الجوزاء، القوس، العقرب، الحوت، الحمل، الدلو. الفئة الثالثة والأخيرة فئة خلي بالك، الفلوس جاية بس في خرم في المحفظة لازم تسده. القوس والعقرب: عندكم مكاسب مفاجئة فعلا، بس التحذير هنا من التبذير أو التسرع في استثمارات مش مضمونة. العقرب محتاج يحسم قراراته بهدوء عشان ما يخسرش. الجوزاء والحوت: الفلوس هتجيلكم من مصادر متعددة، وده تشتت، ركزوا في حاجة واحدة عشان تعملوا منها ثروة حقيقية. الحوت عنده أموال من شراكة، لازم يقرأ العقود كويس. الحمل والدلو: انتوا في مرحلة إعادة بناء، الفلوس اللي هتدخل استثمروها في نفسكم وفي مشاريعكم الجديدة، بلاش تصرفوها على المظاهر. في النهاية الفلك بيقول لنا الطريق، بس السعي والرزق بإيد ربنا. قولولي في التعليقات برجك في أي فئة، ومستعد تعمل إيه عشان تدخل قائمة الأثرياء في 2026. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للحلقة، واشتركوا في القناة عشان النجمة بتحكي لسه عندها أسرار كتير. سلام.